عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. شهر شعبان خير على الجميع وصحة وعافية وسلامة. اليوم فطورنا راح نسوي تمن برياني ودجاج حبايب قلبي. هنا أنا طبعا دا احمس الشعرية هنا. هسه حبايب قلبي راح نضيف التمن والمي. البهارات طبعا. هسه اخلي خاشوقه ملح وخاشوقه داسين خليت وخاشوقه بهارات مال برياني وارجع لكم حبايب قلبي. حبايبي رجعت لكم. هنا عندنا شوية بصل حمسته، هسه راح اخلي الدجاج هنا. طبعا انا فورت الدجاج ونظفته. يلا.